بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم. حلقتنا النهاردة عن موضوع الخلايا الجذعية واستخدامها في علاج مرض السكر من النوع الأول بس نحب نعرف إن في نوعين من مرض السكر، النوع الأول والنوع الثاني. النوع الثاني ده اللي بيجي بعد سن البلوغ في الكبر. الإنسان لما بيكبر يعني بيجيله أو بيرتفع في جسمه السكر، وبيسموا ده النوع الثاني لأن البنكرياس فيه يعني لا يفقد وظيفته تماما، يظل ينتج الأنسولين أو جزء من الأنسولين. حساسية الجسم الأنسولين ده بتقل لأن الأنسولين ده المسؤول عن إدخال الجلوكوز لجميع خلايا الجسم من عضلات إلى مخ إلى خلافه. فالأنسولين مهم جدا، ويعني نقصه حتى بيؤدي إلى مرض السكر. أما النوع الأول فخلايا البنكرياس بتفقد وظيفتها تماما. غالبا بيكون السبب ان الجهاز المناعي مع سن الطفولة والطفل صغير او مع حتى الولادة، الجهاز المناعي يعني خطأ بيتعرف على الخلايا المنتجة للأنسولين اللي بيسموها خلايا بيتا، بيتعرف عليها بصورة خاطئة وبيفكرها حاجات غريبة او خلايا غريبة، وبيهاجمها زي ما بيهاجم اي شيء غريب، وبيقضي عليها وبيقتلها في فترة قصيرة، وبيفقد الانسان او الطفل القدرة على انتاج الانسولين. والنتيجة ان هو لازم يعيش على الانسولين المنتج خارجيا يعني مدى الحياة. ودي عملية قاسية جدا، لان انت البنكرياس هو عضو من اعضاء الانسان زي ايدك زي رجلك، يعني فقده بيؤدي الى خسارة كبيرة جدا واعاقة شديدة جدا، بل بالعكس يمكن هو اهم من احد الاطراف. يعني انت لو عندك ايدين، في ايد يعني في ايدين، لكن البنكرياس ده حاجة واحدة ولا غنى عنه. من 100 سنة كان يعني لا يوجد علاج نهائي لمرض السكر من النوع الأول، وكان الطفل لما بيمرض بيه يحطوه على نقالة كده ويدخلوه في صندوق وينتظر الموت، يعني يوم أو 2 أو 3، وبيفقد الطفل حياته ويموت وخلاص. ولكن قالوا طيب ما احنا نجيب الانسولين بتاع الحيوانات، بقى يجيبوا بنكرياسات الخنازير والحيوانات اللي بيذبحوها ويعصروها ويطلعوا منها الانسولين اللي فيها ويدوا للاطفال دول حفاظا على حياتهم. واستمر الموضوع ده سنين طويلة، وكان بيعاني المريض من حساسية من الانسولين ده لانه مختلف عن الانسولين بتاعنا، فيعتبر بروتين غريب شوية، لغاية ما الهندسة الوراثية اتقدمت وعرفت تاخد الجين بتاع الانسولين من الانسان تحطه في بكتيريا وتخلي البكتيريا تنتج انسولين تماما شبيه بتاع الانسان، ونديه لمرضى السكر من النوع الاول، ونديه كمان لمرضى السكر من النوع الثاني اللي يعني في اخر سنهم بيحتاجوا انسولين وادويه البرشام والاقراص والحاجات بتاعه منشطات البنكرياس او ادويه السكر، يعني عشان ما نخش في تفاصيلها، بتفقد مفعولها ولازم يدوه انسولين. فإنجاز كبير جدا، ولكن ما زال مرض السكر من النوع الأول يؤرق يعني الملايين من البشر، ويعتبر يعني مشكلة كبيرة جدا، يعتبر يعني بنعتبره إعاقة، ولازم يكون فيه منه شفاء. فالأمل معقود يعني حاليا على الشفاء من مرض السكر من النوع الأول، وعلى ما يسمى بالخلايا الجذعية. الخلايا الجذعية هي الحل، وهي التي ستؤدي إلى شفاء من مرض السكر من النوع الأول. ولكن قبل ما نتكلم ايه هي الخلايا الجذعيه ووصلنا لغايه فين في موضوع الشفاء، احب انوه ان لا يوجد انسان حتى الان اتعالج بالخلايا الجذعيه، لان في مراكز وانا شفت منها بعضها موجود له اعلانات على الانترنت وفي اليوتيوب بيعلن ان هو بيعالج مرضى السكر من النوع الاول بالخلايا الجذعيه، ويعني ومطلع، وانا ممكن احط لكم فيديو من او جزء من الفيديو ده لبعض الناس، بعض المراكز دي اللي بتستغل المرضى وتقول احنا خلاص بندي خلايا جذعيه، وطبعا تلاقي بياخدوا منهم آلاف يعني مؤلفة، لأن الموضوع مهم جدا. منع داء السكر المعتمد على الانسولين ممكن استخدمنا تقنية الخلايا الجذعية الآتية لعلاجها منها. لكن اللي نحب اقوله لك ان احنا على مقربة يعني قريبة جدا من ان الخلايا الجذعية تطبق على البشر. والبحث اللي احنا هنقوله النهاردة معمول في معهد سلك، وده من اكبر المعاهد في امريكا في الابحاث دي، متسمي على اسم الراجل اللي اخترع مصل شلل الاطفال سلك. وفي باحثين كبار منهم خوان كارلوس بالمونتي، وده من اكبر العلماء اللي في موضوع الهندسه الوراثيه وموضوع الخلايا الجذعيه وموضوع الاجنه. الراجل ده يعني قرب يوصل الى حكايه ان الخلايا الجذعيه تستخدم في البشر.
بس قبل ما نكمل، الخلايا الجذعيه دي هي ايه وليه اسمها الجذعيه؟ لان انت عندك يعني بتبسيط يعني غير مخل ان الجذع ده اللي هو يعني قبل التفرع، زي الشجره بقى عندك الجذع وبعدين فرع على سيقان واوراق والكلام ده. ففي الخلايا احنا لما بنكون اجنه في بطون امهاتنا بيبقى في بدايه الخلايا دي غير مخلقه، ثم بعد كده بتخلق تروح تبقى جلد وتروح تبقى عظم وتروح تبقى عضلات، وطبعا في مؤثرات وربنا عاملها بتنسيق رهيب اللي يحول الخليه دي تدريجيا من خليه غير مخلقه اللي احنا بنسميها خليه جذعيه الى خليه عضو باعضاء معين، خليه بنكرياس، خليه كبد، خليه عين، خليه جلد، خليه مخلقه ولها وظيفه. اما الخلايا الجذعيه فهي ما قبل الخليه المخلقه، فمفروض ما ان احنا نسميها خلايا ما قبل التخليق اللي هي الخلايا الجذعيه. من حوالي 30 سنه اكتشفوا ان هم ممكن يحصلوا على الخلايا الجذعيه ديت من المشيمه ومن الاجنه بتاعه الانسان، وقالوا خلاص احنا ممكن دلوقتي نأثر عليها بالمواد البروتينات والحاجات اللي تحولها ونحولها الى عضو معين. فممكن ناخد خلايا المشيمه الجذعيه دي ونحولها الى بنكرياس بطريقه معقده طبعا. طبعا قابلت الموضوع ده موضوع اخلاقي والدنيا قامت وهاجت وازاي الاجنه ومش الاجنه والكلام ده، فجه يعني. وكمان طبعا في مشكله كبيره جدا ان دلوقتي واحد بعد 10 سنين ما يتولد هنكتشف انه عنده مرض سكر من الرئه، فنقول يعني كنا عاوزين الاجنه بتاعته او المشيمه بتاعته وناخد نحولها لخلايا بنكرياس ونخزنها، طبعا موضوع مستحيل جدا. فجه واحد يعني اخذ جائزه نوبل اسمه ياماناكا. ياماناكا ده عمل حاجه اعجاز بمعنى الكلمه، بقى ياخد اي خليه منك، يعني يجي منك كده يقول لك انا هاخد منك خليه جلد، خليه مخلقه بقت جلد، ويحط عليها 4 عوامل سموهم على اسمه، سموهم عوامل ياماناكا الاربعه. ال4 عوامل دول يمحوا ذاكره الخليه تماما ويرجعوها الى الوضع اللي هو ما قبل التخليق، يخلوها ترجع تاني مش عارفه هي كانت ايه ولا هتبقى ايه، ويعني جئت من حيث اتيت لا ادري الى اين ساذج. فيعني حاجه معجزه. الراجل الياباني ده اخذ جائزه نوبل على موضوع ال4 عوامل ده، انه يرجع اي خليه. فالموضوع ده كان من حوالي اكتر من 10 سنين، وبقى دلوقتي في امكاننا ان احنا دلوقتي واحد طويل عريض نيجي نقول له هات حته الخليه بتاعت الجلد بتاعتك اللي خلاص دي خليه جلد او خليه مخ او خليه عين او خليه عصب، وتعالى نرجعها تاني لخليه غير مخلقه، لخليه ستيم سيل، خليه جذعيه، ثم نبدأ تاني بقى نحولها ونخلقها إلى عضو آخر. يعني ناخد خلية جلد نرجعها خلية جذعية، ثم بعد كده نحولها خلية بنكرياس. يعني حاجة فوق الوصف وفوق الخيال. طيب وصلوا الكلام ده، وصلوا له من أكتر من كام سنة إن هم يحولوا بقى خلايا الجلد إلى خلايا جذعية، ثم بعد كده ياخدوا الخلايا الجذعية دي يحولوها خلايا بنكرياس. الكلام ده من 5 أو 7 8 سنين. ولكن لم ينجحوا في نقلها الى البنكرياس بتاع مرضى السكر من النوع الاول وعلاجهم من المرض ده. ليه بقى؟ لان كانت نسبة انتاج الخلايا الجذعية البنكرياسية ضعيفة، تساوي 10% ل 40% من مجموع الخلايا اللي بيحولوها. يعني لو خدنا 100 خلية من خلايا الجلد بتاعتك ورجعناهم خلايا جذعية ثم حولناهم لخلايا بنكرياس، نلاقي ان 10% منهم بس او 40% بالكتير بكل الطرق اللي طلعت، طرق كتيرة ومواد كتيرة وعملية يعني في غاية التعقيد، نلاقي حوالي 40% من الخلايا بس اقصى حد اللي يبقوا خلايا جذعية. طب وده هيعمل مشكلة لو احنا رجعنا الخلايا دي للبنكرياس؟ يعمل مشكلة حضرتك، لان 60% او 70% اللي باقيين دول خلايا يعني غير مخصصة وممكن تتحول الى ورم سرطاني جوه البنكرياس. يبقى الشخص بدل ما كان عنده سكر من النوع الاول عالجناه من السكر ونلاقي بعد كام شهر عنده ورم في البنكرياس. فالموضوع كان متوقف على هذه المشكلة الكبيرة جدا، لغاية ما جه الراجل الباحث الكبير جدا اللي في معهد سلك ده اللي اسمه خوان كارلوس اسبوزا بالمونتي. راجل الاسباني طبعا عشان علمه كبير اخذوه الجماعة الامريكان، ويعني عنده معمل ابحاث كبير جدا جدا في معهد سلك في الولايات المتحدة، وهو تخصصه موضوع الأجنة ده وإزاي الأجنة، وبيدرس يعني هو عنده أمل. بيقول لك إن في حيوان اسمه السلمندر، حيوان عامل زي الضفدعة كده. الحيوان ده أنت لو جيت بالصدفة أو بطريقة قطعت له إيد أو رجل أو حتى دماغ، تبص تلاقيه في خلال شهر شهرين طلع الإيد دي تاني
او حتى الدماغ دي تاني، تمام، طلعها هي بنفس الوصف نفسها. فهو عنده امل ان جميع اعضاء الانسان ممكن نخليها زي موضوع السلمندر ده، اذا فقد منها عضو يجدد العضو تاني ويعود كما كان. وبيقول لك ايه كمان، بيقول لك ان الموضوع ده بيحصل في الانسان في الاجنه. يعني انت لو عندك جنين في بطن الام واصيب باصابه او انجرح جرح او اتقطعت له صباع او حصل له اي حاجه وهو لسه جنين لسه بيخلق، بيعود له هذا العضو تاني. فالانسان بيقول لك بيبقى عنده صفه انتاج الاعضاء دي ولكن بيفقدها مع الوقت، فهو بيدور على الحكايه اللي تخليها دي. نرجع لموضوعنا. هذا الرجل قدر يحقق المعجزه، قدر يخلي او ينتج الخلايا الجذعيه من الجلد بنسبه اكتر من 80%. بانه هو قال لك ايه؟ قال لك احنا بنعرض الخلايا لعوامل يمناكه دي لفتره طويله وبنزرعها على مسطحات. فهو غير في الطريقه على حسب ما فهمت من البحث، ان هو عرضها لعوامل يمناكه دي لفتره قصيره، ما ترجعهاش خالص لاول الطريق، ترجعها لما قبل خلايا البنكرياس بالظبط. وكمان ينتجها في مجموعات على شكل بيشبه تماما مجموعات الخلايا اللي موجوده في البنكرياس الحقيقي. المهم ان هم عرفوا يعني يوصلونا لكميه كبيره جدا من الخلايا الجذعيه. طيب خلاص وصلت لها، طيب احنا خايفين تعمل اورام وتعمل سرطان، راحوا جايبينها وحقنينها في حيوانات تجارب صديقنا الفار، وفي خلال اسبوعين الفيران رجعت. الفيران طبعا عندهم سكر من النوع الاول وعم مبوظ لهم البنكرياس، ويعني نفس الكلام اللي بيحصل عند البني ادمين. في خلال اسبوعين نمت الخلايا جوه البنكرياس بتاعهم وانتج الانسولين فيهم واصبحوا فئران عاديه تماما. طب جينا بقى نسال، والصحافه طبعا راحت لاخوان بالمونتي ده وقالت له أمتى سنحقن البني آدمين أصحاب السكر اللي هم النوع الأول ده بهذه الخلايا منهم؟ هناخد منه الخلايا ونقعد فيه شهرين 3 كده ونقول له تعالى تاني نرجعها لك تاني جوه البنكرياس. 10 خلايا اللي خدناهم نرجعهم 2000 3000 خلية ونسيبهم ينمو في البنكرياس بتاعك، وخلال شهرين 3 ولا 4 ترجع إنسان طبيعي تاني. إمتى هنوصل للحكاية دي؟ فهو قال في المستقبل القريب جدا. حاليا هيدخلوا على التجارب السريريه على البني ادمين، وهم بس بيتاكدوا من بعض العوامل اللي يعني عشان موضوع ان الخلايا اللي هي الغير مخلقه دي اللي باقيه دي ما تسببش اي مشاكل، ما تسببش اورام، ما تروحش تتجه لنا تعمل اي حاجه. فالموضوع هياخد منهم وقت، ولكن الموضوع بدأ. فأنا أحب أطمن كل الناس اللي عندها مرض السكر أو خصوصا الأطفال. يعني إحنا على أقصى تقدير الموضوع ده لو اتأخر ل4-5 سنين ما تقلقش، يعني إن شاء الله، خصوصا اللي في سنهم صغير يعني قدامنا وقت، فما تقلقش. البحث العلمي قادم والموضوع هيوصل بدرجة لا تتخيلها إلى نتائج. كمان الراجل اخوان بالمونتي ده، كارلوس بالمونتي، بيقول احنا يعني في المعمل عندنا في سلك مش بس هنشتغل على السكر من النوع الاول وموضوع الخلايا الجذعيه بتاع البنكرياس، لا احنا عندنا خلايا جذعيه لامراض اخرى، تمام، امراض اخرى بنحاول ان احنا ننشط لها الخلايا الجذعيه. فأنا تاني بنبه إن لا توجد معامل، لا توجد مستشفيات في العالم حتى الآن عندها خلايا الجذعية، وحتى لو عندها الخلايا الجذعية حضرتك لازم الخلايا دي ياخدوها منك، لأن لو هي عندهم من أي حد تاني جسمك هيرفضها، لأنها هتبقى كائن غريب. يعني تخيل لما أزرع لك دراع بتاعت واحد تاني أو كلية بتاعت واحد تاني، جسمك فورا هيرفضها، تمام. فانت لازم يتاخد منك انت من جلدك الخلايا دي، ثم تعامل بالطرق اللي هم بطرق رهيبه جدا يعني معقده ومنشوره في البحث. انا هحط اللينك بتاع البحث ده. ان ترجع تاني الى خلايا جذعيه، ثم تحول الى خلايا بنكرياس، ثم تحقن تاني بداخلك بعد فتره وشهرين 3 أو 4 بالكتير. يعود البنكرياس الى عمله وكانك ولدت ببنكرياس سليم. تمنياتي للجميع بالشفاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.